في إطار استعدادات مدينة وهران لاحتضان ألعاب البحر المتوسط 2021 اطلع وزير الشباب والرياضة محمد حطاب على تقدم سير الأشغال في المركب الأولمبي الجديد الذي انتهت به الأشغال الكبرى بنسبة 100%، ويدخل الآن مرحلة التجهيز. تم تسجيل من برنامج فخامة رئيس الجمهورية مبلغ 4800 مليار لإنجاز هذه المشاريع المهيكلة وإنجاح ألعاب البحر الأبيض المتوسط. اليوم هذه النسبة تاع تطور الأشغال هي لا محالة نقولوا بأنها بارتياح كبير جدا، لأنه المواعيد محترمة وعندنا الوقت الكافي أيضا لوضع اللمسات الأخيرة، لكن ممكن الاعتبار أنه راح نكون جاهزين إن شاء الله بكل ارتياح. هذا المركب الذي يتربع على مساحة 29 هكتارا سيضاف إلى قائمة ملاعب رياضية أخرى مهيكلة سيتم تسلمها في السنة الجارية. من إن شاء الله شهر جويلية 5 جويلية 3 مركبات رياضية بالرقي تيزي وزو وهران. على المدى القريب إن شاء الله في أواخر شهر أبريل تيزي وزو وهران، وفي نهاية سنة 2019 راح يكون فيه مركب بدويرة. الوزير أيضا زار اللاعب السابق لفريق جبهة التحرير الوطني قدور بخلوفي، أين حظي هذا الأخير بتكريم من السلطات وجمعية راديوز. يتقدم قدماء لاعبي كرة القدم الجزائرية وكذلك الشباب الجزائري لتكريم فخامة رئيس الجمهورية بهذا وسام الاستحقاق الوطني، وندعوه دائما أن يكون في خدمة هذا الوطن.